قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين وما هو إلا ذكر للعالمين وما هو إلا ذكر للعالمين. وإذا مرضت فهو يشفين وإذا مرضت فهو يشفين وإذا مرضت فهو يشفين وإذا مرضت فهو يشفين وإذا مرضت فهو يشفين. وننزل من القرآن ما هو شفاء وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وننزل من القرآن ما هو شفاء وننزل من القرآن ما هو شفاء وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وشفاء لما في الصدور وشفاء لما في الصدور وشفاء لما في الصدور. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وشفاء لما في الصدور وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين وهدى ورحمة للمؤمنين وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون هو خير مما يجمعون هو خير مما يجمعون. ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أعجمي وعربي وقالوا ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أعجمي وعربي
قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى أولئك ينادون من مكان بعيد ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أعجمي وعربي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى أولئك ينادون من مكان بعيد قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى أولئك ينادون من مكان بعيد اللهم يا رحمن يا رحيم يا ودود يا كريم يا عزيز يا رؤوف يا رؤوف يا مجيد يا حميد يا رحمن السماوات والأرض ورحيمهما أنزل عافيتك على مرضى المسلمين اللهم أنزل عافيتك على مرضى المسلمين اللهم عافهم اللهم ألبسهم لباس الصحة والعافية اللهم ألبسهم لباس الصحة والعافية اللهم اشف كل مريض اللهم اشف كل مريض اللهم اشف كل مريض اللهم اشف كل مريض وعافي كل مبتلى اللهم عافي كل مبتلى اللهم عافي كل مبتلى اللهم فك كل سحر اللهم فك كل سحر اللهم فك كل سحر اللهم أبطل سحر السحرة اللهم أبطل سحرهم اللهم أبطل سحرهم اللهم أبطل سحرهم اللهم أبطل سحرهم يا الله يا الله أبطل سحر المسحورين اللهم أبطل سحر المسحورين اللهم أبطل سحر المسحورين يا الله يا الله يا الله أبطل سحرهم اللهم أبطل سحرهم اللهم ارفع الحسد عن المحسودين اللهم ارفع الحسد عن المحسودين اللهم ارفع الحسد عن المحسودين اللهم عافهم اللهم عافهم اللهم عافهم اللهم اشفهم اللهم اشفهم اللهم اشفهم اللهم اشفهم اللهم ألبس المرضى لباس الصحة والعافية يا رحمن يا رحيم اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد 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 وعلى آله وصحبه أجمعين.